بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي مرحبا بكم فيديو جديد معايا. نتمنى الفيديو تاعي يلقاكم بخير على خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفة من اروع ما يكون، واحد البنة يا البنات، بسم الله ما شاء الله. جربوها، على بالي باللي تعجبكم، مستحيل تقدروا تستغناو عليها، تجي زاكية وبنينة. هنا كيما راكم تشوفوا راني نقطع في ال courgette تاعي دوائر ونقليها، نروح نقليها. وهنا جبت جوج حبيبات طوماطيش نرابيها في الرحايه كما راكم تشوفوا. لازم تجيبوا حبيبات حمراء باش تجي بنينه هذيك la sauce. بعد ما رحيت كامل الطوماطيش، عندي صدر تاع الدجاج، تقدروا تستعملوا صدر ولا النص ولا ربع على حسب العائلة تاعكم. هنا في ال hachoir ندير هذيك صدر، هنا درت نصف تاع صدر ونزيد عليها البصله، بصله تكون صغيرة، شوية تاع معدنوس، بعد نزيد عليها شوية تاع la chapelure، الملح، les épices، عندي الكركم، شوية تاع les épices راس الحانوت، زنجبيل، هنا مغرفه صغيرة تاع المارغرين نرابيوها كيما راكم تشوفوا. هاوليك هنا نروح نكورهم كويرات صغار. شمخوا يديكم في الماء باه ما يلصقش هذاك الدجاج في يديكم، يجيكم العملية سهلة. شوفوا ديروهم صغار هكذاك خير. هذه الوصفة مولمه بزاف في الصيف، surtout ولادها لي وراجلها لي ما ياكلوش ال courgette، هذه الوصفة ياكلوها ويستبنوها، ما يعاودوش يستغناو عليها، تجي بنينه. انا جربتها لولادي وكلاوها، قالوا لي ماما بنينه. وهنا بعد ما كملت هذيك الكويرات شوفوا نروح نقليها. درت 4 مغارف الزيت ومغرفه كبيرة تاع مارغرين، شوفوا نقليهم حتى يتحمروا. شوفوا كيفاش حمروا، نحيهم خلاص تحمروا. شوفوا وهنا نروح ندير la sauce. درت الثوم وندير شوية طوماطيش مصبره، مغرفه هكذاك صغيرة ولا كيما تحبوها هكذا، نقليها شوية وندير عليها الملح والطوماطيش تاع الحبة، نخلطها كامل هكذا، نضيف عليها شوية العكري، فلفل عكري، وهي نزيد عليها الماء، ندير شوية برك ما تكثروش. بعد ما طابت هذيك la sauce شوية، رحت درت هذيك les boulettes تاع الدجاج، وهنا نضيف عليها هذيك ال courgette اللي قليتها، هذه قليتها. شوفوا خلطتها هذيك la sauce، ونزيد عليها شوية fromage râpé ونخليه يذوب. شوفوا جات معسله الله يبارك ما شاء الله. شوفوا نعمر لكم شوية، نقول لكم بصحتكم، ان شاء الله تجربوها تعجبكم، ومع السلامة في الحلقة الجاية ان شاء الله. الى اللقاء.